صباح النور البنات، كي صبحتوا؟ المهم story sans filtre باش تشوفوا يا اختي الوجيه كي ولا. البنات، بغيت نعطيكم واحد ال bon plan، ما collaboration ما حتى شي حاجه. عارفه كلشي خصو بارفان ديال البرد. دابا البرد داخل. هاد البارفان عاد جديده، هادي collection جديدة ديال Dolce and Gabbana. مشيت على خفله شميتها، خديتها. الصراحة خديتها 50 ml وندمت، واعره. المهم صراحة اللي كتعرفوا تيبيع les parfums authentiques وكتثقوا فيه، خذوها بعينيكم مغمضين، واعره. ما كاينش اللي مشماش ما حماقش عليها. فيها واحد الريحة غزاله، ريحه ديال البرد خطيره. عندكم هي و l'Interdit جديده، هادو زعما هما les parfums اللي عجبوني ديال هاد البرد. واخا خديت وحده اخرى ديال Givenchy ما عجبتنيش. المهم عندكم هاد Dolce and Gabbana وعندكم l'Interdit الجديده، واعرين البنات. هادي خطيره، هادي زوينه. ندمت اللي خديت هي 50 ml. شوفوا راه لين تسالى. ايوا اختي، شوفوا لي الشهوة ديال اليوم. برماش يا اختي، برماش بريستيج. ها انت ركزوا لي اختي على الكاشير، برماش على حقو طريقو، التويمه، التميرات، داكشي على حقو طريقو. ال huitième jour عرفتي تشهيتو، وانا كنت سمعت انهم في huitième jour غيديروه chaque mercredi. وعيطت لل gérant البارح سولتو، قال لي والله تجي ان شاء الله باذن الله صوبوه لك اثنين، واخا هو normalement كيكون chaque mercredi. البنات، والله ما تنزيد فيه، اللي مشهيه بورماش خطير خطير، والله الا عجبنا، واعر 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 بمعنى الكلمه. طيب بغي قد ثلاثه. هاك انت انت الاولى. اللي بغيت نقول لكم راه الجديد جا، ما نقدرش نصوروا لكم دابا. المهم راه تبارك الله السلعة ما شاء الله جات. ها انتم البنات، جا الخير واثمنه ديال Black Friday. ها الكسوة المطلوبه، المعلومه، كلشي جا. كل البنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ انا جيت لل magasin، vraiment لقيت سلعه جديدة جات وعرفتي الاثمنه جد مناسبه. قلت ضروري غن partager معكم وغنلبس لكم، واخا اختكم عيانه ما فيها اللي يلبس. Donc اللي بغى يشوف الجديد ديال Manuela Elegance، غتدخلوا les stories ديال Manuela Elegance غتلقاو كلشي. ما نكثرش عليكم هنا. donc اللي intéressé بالجديد في الرومي بالاثمنه جد مناسبة ب les promos ديال Black Friday، يدخل عندنا les stories ديال Manuela Elegance. مرحبا بكم. ياك بعدا اللي يخطيكم البنات، صراحة chéri يمكن هادشي، ولكن داك الميك اب راه ما يمكنش. مسطاني. شوفوا راه درت بزاف ديال les looks، ولكن داك le عرفتي هنا بحال دايرة تكساس. صغرني، كنقول صغرتيني صغرتيني اخي حمزه، صغرتيني. لا vraiment حمزة تبارك الله عليه، عنده ميك اب خطير، الشعر. c'est dommage ما نقدرش نوريكم، ما نقدرش نحط لكم la photo، لان vraiment جا داك الميك اب خطير. بزاف ديال المرات تيصاوب لي حمزه، ما كنقدرش نحط لكم لان كنكونوا هكا معروضين entre femmes، ما كنكونش دايرة ال voile. هذيك زوميت لكم باش تشوفوا الوجه هي خطي.